سلام البنات، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. Bon البنات، اليوم جيت نوري لكم مصروف تاع الشهر. هو كما راكم تشوفوا فيه قدامكم من بداية تاع الفيديو. J'espère تكونوا عرفتوا على واش غادي نهضر لكم اليوم البنات. مصروف تاع الشهر كما قلت لكم، وباقي الايام نشريو غير ديك الخضرة وحاجه خفيفة. هادو الاساسيات، normalement اي عائلة تشريهم. Bon البنات، انا عندي 5 كيلو سكر، انا يكفوني قاع الشهر الحمد لله. نشربوا بهم القهوه، ندير بهم les tartes، les cakes، اي حاجة. وهادو les lingettes عندي ربعة نستحقهم، يشدوا لي même هما، حتى même هما يشدوا لي même شهر. وهادو le coton-tige البنات، هذه la marque شابه بزاف البنات، تعجبني من القطن تاعها ما يطيرش ويبقى لاصق في العود. عندي هذه قهوة البنات، عندي deux paquets يشدوا لي même هما شهر. هادو الزوج شابه بزاف البنات، هادو للناس اللي يبغوا قهوة قاطعه ويقعدوا بها ريوسهم، شابين بالبزاف. c'est vrai غاليين شوية، بصح ديروا غير مغرف صغيرة تعطيكم واحد البنه روعه. هاد البنات الشوكولا تاع حليب، هذه تويسكو شابه بالبزاف، يبغوها الدراري بزاف، يبغوا يشربوها الصباح مع الحليب. هذه قهوة سريعة الذوبان دافيدوف، هذه اكسبريسو بالبزاف شابه ويبغوها للناس عشاقين القهوه، لو كان ما يشربوهاش ما يفطنوش، غير يديروا غير شوية وبزاف قاطعه وبزاف شابه البنات. والشوكولات شريت هذا البيدو كبير تاع 700 غرام. Voilà، هذا نحتاجه بزاف، نخدم به les crêpes، les tartes. كان كاع نعجز باش ندير كاع الصوالح، نديرها غير في الخبز وناكلو. وهذا طوماطيس concentrée شباب بزاف البنات. مانيش نديركم publicité، بصح راني نوري لكم les marques اللي يعجبوني وموالفه نجيبهم غير هما، من نقدرش اني نبدلهم ونجيب la marque واحدة اخرى. وهذه la marque جامبو مليحة بزاف البنات، عندي deux boîtes غيشدوا لي كاع الشهر، parce que راكم حاسين في الصيف ناكلو غير les frites، حاجة خفيفة، من صافي قليل وين تنديرو حاجة مراقي وداك الشيء. وفي مارغرين صول نشرو 100 غرام، نحتاجها بزاف في الكوزينة. وزيت زيتون السلاطين نبغيه بزيت زيتون. وحنا في الدار نسيو ناكلو اكل صحي كيما شريت خل تفاح، même هو راني تابع في حمية حرق الدهون، نصحوني بزاف بالخل التفاح، وحنا خل التفاح عندنا كاع العام. Bon البنات، لهنايا la javel نجيبو هذا البيدو الكبير يشد لنا شهر معايا، انا ميفوتش الشهر البنات، الغالب نقي به، نخر به، نغسل به مواعين، نسيق به. لو كان ما نشمش ديك ريحه la javel القاطعة ما نحسش راسي بلي نقيتو ودرت. وراكم حاسين بلي bref هي la marque شابه بزاف. هذه البنات ما تشدليش شهر بصح، normalement نشري زوج ولا ثلاثة وما لقيت، جبت غير produit تاع الناموس. راكم عارفين فصل الصيف ومع الناموس هذا ما يليق. شريت paquet كبيرة تاع حمص تاع كيلو، شد لي كاع الشهر، نفخه كاع كيما راكم تشوفوا، نديرو في sachet تاع congélation ونديرهم في فريجيدان، وشد لي البنات كاع الشهر. وهذه شوكولا كاكاو تاني نشري quantité تكون مليحة، هذه راهي رطل قريب الكيلو. وال thon البنات عندي ثلاثة، كاش ما نحتاجهم ندير بهم بيتزا ولا مملحات. وزبيب الاسود مليح لولادكم ليكم، خصوصا لصحاب l'anémie ننصحكم به. عندي طعام normalement نشري deux paquets، بصح mais راهي عندي paquet وحده، ما بغيتش نزيد وحده، صافي زدت غير وحده pas plus. واصلا الطعام نديروه غير من جمعه لجمعه، هذا هو. و les microfibres ملح لي كوزينه. Voilà، هادو شريتهم des chiffons microfibres، ملح بزاف للكوزينه وللغبره كامل وملح البنات. سيتهم وعجبوني وزدت même هاد الخطرة شريتهم غير هما. ولا انايا شريت deux paquets تاع كسموهم كارانتيكا، ما تخديناش في الدار، surtout المراة العاملة كي تبحر لها تسلكها غير هي وما يكونش عندها الوقت. مايزينا خمارة تاع الكاطو، عندي 20 paquet تجد لي قاع الشهر. وهذه خمارة تاع كسرة نعجن بها الكسرة وكامل. وهذا fromage cheesy عندي 24 حبه تكفيني الحمد لله. وحده مايونيز تكفينا، la marque Lesieur معروفة يعني التعريف. فرينة البنات نشري هذه تاع قمح كامل، منها مغذية ومفيدة صحية، 5 كيلو يشد لي قاع الشهر. Papier hygiénique هذا عندنا زوج تاع les boîtes يشدوا لي même هما قاع الشهر الحمد لله. وفرماج هذا كبير، هذا تاع سندويتش تعجبني بزاف، ندير به نستعملو بزاف les gratins كي ما يكونش عندي فرماج هذاك المبشور وكامل، ندير هذا البنات ويعجبني بالبزاف. ونديرو même في البيتزا، في les salés، في كاع الصوالح، اي مملحات ندير فيهم، وبالبزاف تجي بزاف بنينه. Et bon البنات، هادو كنت وعد الدراري باش ندير لهم تشيز كيك، شريت لهم صوالح تاع تشيز كيك. صراحة تشيز كيك بهادو الصوالح يجوني بزاف، يجيني بزاف شباب. غادي نشاركها معكم ان شاء الله البنات الا وفقني ربي. هذا اللي شريت لهم باش قلت لكم كنت وعدتهم باللي غادي ندير لهم التشيز كيك. شريت هذه la crème، زوج crème fraîche البنات باش ندير لهم به تشيز كيك. وشريت هذه la crème fraîche تاع ال saumon شباب بزاف. وشريت لهم هذا fromage Président شباب، فرماج هذا شباب. وشريت معاهم chocolat Ambassadeur، ونديرها البنات ونشاركها نبارطاجيها معكم ان شاء الله البنات الا وفقني ربي. وتجي بزاف بنينه البنات، وحتى هما تعجبهم، وكل مرة يبقاو يقولوا لي عاوديها. كاين هذا الصابون مارسيل البنات السائل، هذا ماشي liquide تاع الماشينه، هذا صابون مارسيل نحتاجها بزاف، هذا كبير فيه 5 لتر يشد لي فايت الشهر البنات. هذا راح يشد لي 3 شهور ويلحق لي حتى 4 شهور. نغسل به غير les survêtements، ملابس داخلية، ما نبغيش نغسلهم ب liquide هذاك تاع produit باش ن éviter اي مشكلة حساسية ولا اي حاجة. نغسل به الملابس الداخلية في الماشينه. واخر حاجة في القائمة اللي هي البنات عندنا هذا الزيت، ما لقيناش زيت تاع 5 لتر، سما جبت parce que موالف نشري تاع 5 لتر يشد لي كامل الشهر. شرينا هذا fardeau تاع 2 لتر تاع الزيت عافية البنات، هادو يشدوا لي كامل الشهر ويكفوا ويوفوا الحمد لله. هذه هي البنات، ان شاء الله كنت قد تكونوا استفدتوا من المعلومات على مصروف الشهري، والله يحسن العوان. العوان الدعوة راهي غالية بالبزاف، والواحد حسب مقدوره وجيبو. هادو كامل البنات طاحوا لي السعر 1.5 مليون. J'espère البنات يكون عجبكم فيديو. الا كنتو اول مرة تشاهدوا في هذه القناة، ما عليكم ديروا j'aime و abonner و commentaire وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. Bye bye.